تعلم أن المملكة العربية السعودية تتكون من 13 منطقة إدارية؟ كل منطقة تتميز بتاريخها وثقافتها الفريدة. الرياض هي العاصمة، ومكة تشتهر بالمسجد الحرام. المنطقة الشرقية غنية بالنفط، وجدة تعرف كبوابة الحرمين. كل منطقة تقدم تجربة فريدة للسياح والمقيمين، مما يعكس تنوع المملكة وجمالها الطبيعي والثقافي المذهل. استعد للمغامرة. شكرا لمشاهدتكم، نقدر دعمكم. حتى نلتقي مرة أخرى، ابقوا مبدعين.